إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدًا عبد الله ورسوله وصفوته من خلقه وأمينه على وحيه ونجيبه من عباده، صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته المباركين الميامين وأتباعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليمًا كثيرا. عباد الله، أوصيكم ونفسي الخاطئة بتقوى الله العظيم ولزوم طاعته، كما أحذركم وأحذر نفسي من عصيانه سبحانه ومخالفة أمره، لقوله جل من قائل: من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. ثم أما بعد، أيها الإخوة المسلمون الأحباب، أيتها الأخوات المسلمات الفاضلات، يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العظيم بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين، ألا لله الدين الخالص، والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء. سبحانه هو الله الواحد القهار. خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل، وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى، ألا هو العزيز الغفار. خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام 8 أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات 3. يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد
خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنى تصرفون إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. اللهم اجعلنا من شهداء الحق القائمين بالقسط، آمين اللهم آمين. إخواني وأخواتي، هل صحيح أن الجماء الغفير من علماء المسلمين وأهل الفكر والذكر والنباهة فيهم في عصرنا الحاضر الذين يوافقون معظم علماء العالم في شتى البلدان والدول ومن شتى الأعراق والأجناس على حقيقة كروية الأرض، على حقيقة كروية الأرض؟ هل صحيح أن هؤلاء المذكورين من نبلاء المسلمين عملاء لوكالة الفضاء ناسا في أسوأ الظروف؟ وفي أحسن الظروف أنهم منهزمون أمام العلم بين قوسين الغربي الزائف الكافر الملحد، منهزمون عقليا ومنهزمون نفسيا؟ هل صحيح هذا؟ طبعا أعلم أن هذا السؤال غريب وغريب جدا وقد يصدم معظمكم، لأن معظمكم بيقين يعتقدون بأن الأرض كروية، لكن هناك من الناس من أبناء المسلمين وبنات المسلمين من شاءوا أن يشايعوا فئة منزورة قليلة العدد في الغرب والشرق ارتأت أن كروية الأرض أكذوبة كبرى ومؤامرة عظمى خب فيها وأوضع علماء ومؤرخون ودول وسياسات ورجال دين وكالات فضاء وطيارون وملاحون بحريون وملاحون فضائيون إلى آخر هؤلاء. كل هؤلاء متآمرون مجرمون كذابون لأهداف دينية أيديولوجية ومالية وهيمنية تسلطية على أنهم قلة. للأسف صرنا في السنوات الأخيرة نرى من يتجاسر ويتجارأ على أن يتهم من ذكرت من نبهاء ونبلاء أهل الفكر والعلم والذكر من المسلمين بأنهم إما عملاء لناسا وإما منهزمون أمام العلم الكافر الغربي، وكأن العلم يوصف بكفر وإيمان، وهذا علم زائف لكي لا نطول بالمقدمات أحب مباشرة أن أسارع إلى تسجيل حقيقة أن فكرة كروية الأرض ليست من بنات أفكار العلم الغربي الحديث الذي بدأ قبل زهاء 400 سنة، كلا، بل هي فكرة ترقى على الأقل إلى 2500 من الأعوام، 2500 سنة. ولعل الفيلسوف والمهندس والرياضي اليوناني الكبير فيثاغورس في القرن السادس قبل الميلاد أول من أيد هذه الفكرة وعضدها واحتج لها على طريقته، على
طريقته التي لم تكن علمية يعني بالتمام والكمال كما يقال، إنما كانت إلى حد ما فكرة جمالية. فقد رأى فيثاغورس أن الآلهة لابد أن تكون صاغة الأرض على أبدع الأشكال وأبعثها على المتعة، أبدع الأشكال، أكمل الأشكال إطلاقا، وهو الشكل الكروي أو الكوري، فقدر أن الأرض كرة. ثم جاء من بعده في القرن الخامس قبل الميلاد الفيلسوف الإغريقي الشهير أناكساغوراس بذكاء، كان هذا الرجل من أذكياء البشر، بذكاء شديد لاحظ أن الأرض مستنتجا يجب أن تكون كروية الشكل. كيف؟ من ظاهرة الخسوف أو الكسوف القمري، اللونر إكليبس، ظاهرة خسوف أو كسوف القمر. وطبعا هذه الظاهرة كما أدرك هذا العبقري الكبير تحدث كما تعلمون وتعلمنا جميعا وجمعوات حين تتوسط الأرض بين الشمس وبين القمر، فتحجب شعاع الشمس، ضوء الشمس، عن ماذا؟ عن القمر، لأنها أكبر من القمر. ويبدأ هذا الكسوف القمري أيها الإخوة بماذا؟ بظهور ظل مقوس على إيه؟ على جرم أو جسم القمر، مقوس. الأرض لو لم تكن كرة يستحيل أن تلقي بظل مقوس. الظل ذكاء هندسي، ملاحظة بارعة إلى الآن، هذه الملاحظة صحيحة 100%. الظل الذي يأتي بشكل مقوس أيها الإخوة لابد أن يلقيه جسم كروي، يستحيل أن يلقيه جسم ماذا؟ مسطح، قرص مثلا، مستحيل، واضح. فاستنبط هذا العبقري الكبير، هذا هو العقل، فاستنبط هذا العبقري الكبير أن الأرض لابد أن تكون كروية. أتى من بعده في القرن الرابع قبل الميلاد أفلاطون وتلميذه أرسطو الهائل، أعجوبة الذكاء البشري، أرسطوطاليس كما يسميه العرب، أرسطو أيضا وأفلاطون وصف الأرض بطريقة شاعرية بأنها أيضا كوكب، وصف مشهور في الكتب الفلسفية. وأما أرسطو فقد شاد هذا الرأي وعززه وأيده ونوره بمزيد من الأدلة. اعتمد برهان أناكساغوراس، في الحقيقة الذين ينسبون إلى أرسطو خاصة في كتابه عن السماوات on heavens أنه هو أول من استدل بظاهرة الخسوف القمري على كروية الأرض مخطئون وظالمون. لماذا؟ لأناكساغوراس، من الحق أن يعزى الفضل لأهله، إنما أرسطو أيد هذه الحجة، حجة الكسوف القمري، وزاد عليها حجتين على الأقل أخريين. حجة لم تزل صحيحة إلى اليوم، هي صحيحة وحجة يمكن لكل منا أن يلاحظها بنفسه. حين تقف على شاطئ البحر وترى سفينة تبتعد عنك في عرض البحر ماخرة، حين تبدأ تختفي هذه السفينة، ما الذي يختفي منها أولا؟ جسمها الأسفل، جسمها السفلي يبدأ يختفي. وهذا لا يكون إذا كان البحر سطحا مستويا بالتمام والكمال. العين لا تستطيع أن تدرك التقوس، ترى الاستواء دائما صحيح، لكن إذا كان منحنيا فلا بد أن تحدث هذه الظاهرة. أول ما يختفي منها أسفلها، وآخر ما يختفي منها أشرعتها أو صواريها أي أعاليها. هذا الإنسان من قديم لاحظ هذه الظاهرة. والعكس، حين تأتي السفينة مقبلة علينا أول ما يلوح منها للنظر ما هو؟ أعاليها، الصواري والأشرعة، إلى أن نرى جسمها السفلي. وهذا مؤكد بحد ذاته على حقيقة أن الأرض ماذا؟ مقوسة، هناك قوس يعني كرة. أرسطو ذكر هذا، وهذا لا يزال صحيحا إلى اليوم. طبعا سيرد علينا من أحب أن أسميهم المسطحين، وهم في الحقيقة مسطحون وربما مسطحون أيضا. والعجيب أن بعضهم للأسف ولم يصب المحز بالمرة نسب المعتقدين والقائلين بكروية الأرض إلى أن أدمغتهم مكورة. أي والله طبعا، بلا شك أن أدمغتنا مكورة. الدماغ البرين نفسه فعلا مكور، فعلا مكور. والعقول أيضا الملازم لهذه الأدمغة بفضل الله هي عقول مكورة ومعقدة.
أما العقول المسطحة التي تتبع أدمغة ربما تكون مسطحة، فهي تذهب إلى إيه؟ إلى أن الأرض أيضا مسطحة. هذا ليس شرفا. وأما أن عقولنا وأدمغتنا مكورة فتلك شكاة ظاهر عنك عارها. فتلك كما تقول العرب شكاة ظاهر عنك عارها. هذا من حسناتنا أننا مركبون ومعقدو التفكير، ولا نقع فيما تمليه أوهام الحس المشترك أو الكومن سنس. أشياء كثيرة الإنسان يلاحظها ويعتقد أنها كما يدركها حسيا، وفي الحقيقة ليست كما تدرك حسيا. العلم يقوم أساسا على تأكيد البداهة أو الحس المشترك في كل شؤونه. غير صحيح طبعا، وإلا ما توصلنا إلى شيء ذي قيمة، إلى شيء ذي قيمة. هؤلاء يردون في العالم الغربي والشرقي بالقول ماذا؟ لا لا لا، هذه الظاهرة ليس لأن الأرض مقوسة، وإنما لأن العين لا تستطيع أن تدرك وأن ترى بعد أفق الرؤية، بعد أفق الرؤية. كلام غير قوي. لماذا؟ لأن لدينا كاميرات، مثل هذه الكاميرا مثلا ذات قوة زوم كبيرة، نأتي بكاميرا ونلاحظ، وسوف نرى السفينة قريبة جدا، لكن سوف نرى ماذا؟ سوف نرى الأشرعة لا تزال باقية إلى أن تغيب، لن نرى جسم السفينة كله. إذا ليست القضية قضية أفق الرؤية. غير صحيح. طبعا العلماء، وحصل هذا في أكثر من تجربة، يأتون ليس بكاميرات ذات قوة زوم كبيرة، إنما بتلسكوبات، تلسكوب مصغر مش معد لإدراك الأجرام الفضائية البعيدة، لكن معد لإدراك الشواخص والأجسام البعيدة على الأرض نفسها. أتوا بهذا التلسكوب والظاهرة نفسها. سترى السفينة تغيب على النحو نفسه. القضية ليست متوقفة على على أن العين عاجزة عن أن ترى ما بعد أفق الرؤية. غير صحيح. غير صحيح. انتبهوا. وهناك تجارب أيضا تؤكد صحة هذه الملاحظة، ربما نعود إليها إن اتسع لها الوقت. تجارب علمية، ويمكن لأي علماء أو حتى باحثين ودارسين أن يعيدوا إجراء هذه التجارب، وهي متاحة لمن أرادها وابتغاها. ثم أيضا أرسطو فيما يقال كان له رحلة إلى مصر، وأيضا أفلاطون ارتحل إلى مصر، وأنصف المصريين هؤلاء العباقرة وقال: فلاسفة وعلماء اليونان، هي طبعا ما كانش في علم، في فلاسفة. الفلسفة كانت أم العلوم، يعني سواء اشتغلت أنت بوظائف الأعضاء، بالتشريح، بالنبات، بالحيوان، بالطبيعة، كذا، أنت فيلسوف. الفلسفة كانت أم العلوم. انفصلت عنها العلوم بالمعنى الصلب العلوم في العصر الحديث، وآخر العلوم انفصالا البيولوجي. قبل ذلك انفصلت الكيمياء، وقبل الكيمياء الفيزيكس أو الطبيعة أو الفيزياء. على كل حال، أرسطو كان يرى أن فلاسفة اليونان بالقياس إلى حكماء أو فلاسفة مصر، عفوا أفلاطون، بمثابة أطفال. هكذا عبر تماما في محاورته، قال: أطفال، نحن بالنسبة للمصريين أطفال، علشان شوية نستعيد الشعور بأنفسنا. لسنا أقل منهم، لم نكن أقل منهم، ومش بالضرورة أننا أقل منهم يا إخواني. ممكن أننا أكسل، نحن كسلة، ونحن عققنا أجدادنا وآباءنا وأسلافنا، وعبثنا حتى بالتراثات أو المواريث التي تأدت إلينا وألقيت إلينا. عبث الوليد بجانب القرطاس كما يقال للأسف الشديد. وسيتأيد هذا بعيد قليل حين نعرض للموقف الإسلامي من قضية كروية الأرض أو تسطحها. لاحظ أرسطو لدى عودته من رحلته المصرية أن نجوما كان يراها في مصر ورآها في قبرص لا ترى في الأصقاع الشمالية. إذا صعدت في شمال الأرض لا ترى. وفسر هذا على نحو ذكي جدا في كتابه أنه هيفنز أو عن السماوات بطريقة ذكية جدا. هي كان من أول ما ألهم كريستوفر كولومبوس رحلته حول الأرض. طبعا لم يتمها، هو أراد أن يذهب غربا. قال: ليس بالضرورة، إذا نظرية أرسطو صحيحة والأرض مكورة. طبعا مش أرسطو بس، علماء اليونان الآخرين وعلماء المسلمين الذين اعتمد كولومبوس على أرقامهم وتقديراتهم. وسيأتي أو تأتي الإشارة إلى بعض هؤلاء، وهذا مذكور وموثق أنه اعتمد هذه الأرقام والتقديرات خاصة لمحيط الأرض، أو ما يعرف بدور كرة الأرض عند المسلمين، دور كرة الأرض، المحيط. فهذه الإشارة القديمة جدا لأرسطو في كتاب السماء والسماوات ألهمت كريستوفر كولومبوس رحلته. قال: مش بالضرورة أن نذهب من جهة الشرق لكي نصل إلى الهند، يمكن أن نأخذ من جهة الغرب، يعني المحيط الهادي. وذهب إلا أنه عثر على العالم الجديد، ظن أنه وصل إلى الهند. ولذلك اليوم يسمونهم ماذا؟ الهنود الحمر. هم ليسوا بهنود، لكن قال لك هذه الهند.
وهذا نوع من الغطرسة برضه والمركزية الغربية. خلاص يا هند، كما نسميه وكما قال نيتشه: التسمية سلطة، التسمية سلطة. على كل حال، فأرسطو لاحظ ماذا؟ أن هذه النجوم لا ترى في الأصقاع الشمالية كلما صعدت شمالا في الأرض، وفسر هذا على نحو ذكي جدا جدا بأن الأرض كرة، وبأنها مقوسة تقويسا كبيرا، ولولا ذلك ما لوحظت هذه الظاهرة، وهي ملاحظة في مكانها. أرسطو تجاوز يا إخواني في القرن الرابع قبل الميلاد تقرير حقيقة كروية الأرض إلى ماذا؟ إلى محاولة قياس محيطها، وبالفعل قدر أن محيطها يساوي 400 ألف استاديون. عارف يسمونه استاديون؟ استاديون. الاستاديون يساوي تقريبا 10 ميل. الميل المعاصر المعتمد حاليا في القياسات، يعني 400 ألف تساوي ماذا؟ 40 ألف ميل. تقدير بعيد، هذا تقدير بعيد كثيرا من التقدير المعتمد حديثا. التقدير المعتمد الآن كم هو؟ محيط الأرض 24,900، أقل من 25,000 ميل، أقل من 25,000 ميل، قريب من 40,000 كيلو متر، مش 40,000 ميل، 400,000 استاديون. أتى بعد أرسطو يا إخواني مباشرة في القرن الثالث قبل الميلاد عبقريان آخران، أرشميدس صاحب قانون الطفو، يوريكا وجدتها. نفس الشيء، آمن بكروية الأرض وقدر أن محيطها يساوي 300 ألف استاديون. 300 ألف استاديون يعني يساوي كم؟ 30 ألف ميل. هذا قريب من التقدير المعاصر. كلاودوس بطليموس في القرن الثاني الميلادي، شوف بعد 5 قرون، قدر أن محيط الأرض، الجغرافي الكبير صاحب الماجستي الإسكندراني، قدر وصاحب طبعا نظرية ماذا؟ النظرية المشهورة جدا جدا في أفلاك التدوير ونظرية مركزية الأرض geocentric theory، قدر أن محيط الأرض يساوي 18 ألف استاديون، يعني 18 ألف ميل. هذا بفارق حوالي كم؟ 7,000 ميل. فرق كبير أيضا، فارق كبير إلى حد ما. جميل جدا. هذا أرشميدس. لكن لدينا في عصر أرشميدس أو أرخميدس صديق أثير له، وهو العبقري المشهور. كل من بحث ودرس مسألة كروية الأرض أو تسطح الأرض لا بد أن يصطدم بهذا الاسم الكبير، وهو الرجل البوليماث كما يقال. بوليماث يعني متعدد الثقافات ومتعدد المواهب. فقد كان فيلسوفا وشاعرا وناقدا مسرحيا ومؤرخا وجغرافيا وفلكيا وغير ذلك، شيء مذهل. وعمل في نهاية حياته حين أتى مصر، هو ولد في الشحات، مدينة في قورونيا في ليبيا، مدينة الشحات حاليا. وعمل في آخر حياته رئيسا لأمناء مكتبة الإسكندرية المشهورة في مصر، المكتبة الشهيرة في مصر، وهو إيراتوستينيز اسمه كذا، إيراتوستينيز في القرن الثالث قبل الميلاد. بين هو ذات يوم في مكتبة الإسكندرية يقرأ في كتاب لأحد من سبقه، إذ وقع في هذا الكتاب على هذه الحقيقة: أن الشمس في يوم الانقلاب الصيفي، لدينا انقلاب شتوي 21 أو 22 ديسمبر من كل سنة، وتكون الشمس في الانقلاب الشتوي أدنى ما تكون إلى ماذا؟ إلى الأرض فوق الرؤوس عند وقت الظهيرة تماما. لكن في الانقلاب الصيفي تكون أبعد ما تكون. هذا هو المعروف بالانقلاب الشمسي الصيفي، وذاك الانقلاب الشمسي الشتوي. انقلابان في 21 من يونيو كل سنة، هذا انقلاب صيفي، هذا انقلاب شتوي. وقع إيراتوستينيز أو ثينيز على أن الشمس يوم الانقلاب الصيفي لا تلقي بظلال على الشواخص وأعمدة المعابد في سيين، العرب يقولون سين، وهي أسوان حاليا. سيين أو سين، أسوان حاليا في جنوب ماذا؟ مصر، في جنوب مصر. قرأ هذه الحقيقة، عقل كبير، بوليماث، الرجل هذا يعني متعدد المواهب وعالم كبير. قال: جميل، هل تفعل الشمس هذا في كل البقاع؟ هذا في الجنوب. ماذا لو صعدنا إلى الشمال، الإسكندرية مثلا؟ هل نفس الشيء يحدث؟ وأن الشمس لا تلقي بظلال، يعني تكون فوق رأسك تماما. الشمس حين تكون فوق سمت الشاخص أو رأس الإنسان تماما، الظلال أين تكون؟ تحتك تماما. يعني لو كان لدينا بئر، أين سيقع هذا؟
الأشعة في وسط البئر، وبالتالي لن تظهر أي ظلال لحواف البئر التي يحفب بها البئر. ما في ظلال لأن الشمس تماما في قعر البئر. طبعا كلف من يرصد له هذه الظاهرة، قال له لا، هناك ظلال في أسوان أو سين ما في ظلال، تمام، لكن في الإسكندرية في ظلال. حسبت زاوية الظل فإذا بها 7 درجات فاصل 2 من 10 من الدرجة. طبعا كامل الدورة إذن هو طبعا استنبط مبدئيا أن سطح الأرض ماذا؟ ليس مطلق وليس تام الاستواء، بل ماذا؟ كيرفيتشر، منحني، معناها الأرض ربما تكون كرة. طيب هذه الكرة يعني دائرة في الأخير، المحيط دائري، كم درجاتها؟ 360 درجة. 360 درجة، 7 درجات يساوي كم؟ تقريبا 1 على 50، أو 7.2 من 10 يساوي 1 على 50. جميل. يقال إنه كلف رجالا أو رجلا بأن يقيس له المسافة من أسوان في الجنوب إلى سيين، من أسوان أو سيين في الجنوب إلى الإسكندرية في الشمال، بماذا؟ بالخطوات. فإذا بها 500 ميل بالقياس المعاصر، 800 كيلو متر. 500 ضرب كم؟ ضرب 50. قلنا 7.2 من 10 درجة تساوي من 350 درجة كم؟ 360 درجة عفوا، تساوي 1 على 50. إذن أضرب في 50، 500 مايل في 50، 25,000 ميل. شيء غريب، دقة غير طبيعية، دقة غير طبيعية. التقدير المعتمد حاليا كم؟ 24,900 ميل، بفرق كم؟ 100 ميل فقط. عبقرية رهيبة. ومن هنا شهرة إيراتوسثينيز بأنه عبقري كبير. لكن طبعا علماء تاريخ العلوم والأفكار يشككون في أشياء كثيرة تتعلق بهذه الواقعة العلمية، لا نريد أن نطول بذكرها. من شاء أن يعود إلى الكتب المطولة ليقف عليها، ومن أقربها كتاب لبروفيسور المشهور جدا في بريطانيا جيم الخليلي، Pathfinders، كتاب مشهور جدا يؤرخ فيه للعلوم الإسلامية، Golden Age يعني scientific أو ساينس، الإسلاميك ساينس، اسمه Pathfinders يعني الرواد أو الرادة. يذكر فيه جملة مؤاخذات سجلها العلماء على على تجربة إيراتوسثينيز، لكن لا شيء آخر. على كل حال، كل هؤلاء إذن سبقوا إلى تقرير كروية. مش ناسا عملاء لناسا، طلعنا إحنا وغيرنا عملاء لناسا، وربما يدفع لنا لكي نقول الأرض مكورة. شيء غريب يا أخي، شيء غريب، لا أريد أن أعلق بأكثر من هذا. لكن هذه الخطبة فقط حقيقة، وأنا محزون من هذا الموضوع وأمثال هذه الموضوعات. حرام أن الناس فعلا فجروا الذرة، ولا واحد بيشكك بأنهم فجروا الذرة، ولا بتشككوا كمان. اسألوا اليابان، هيروشيما وناجازاكي، فجروا الذرة ومخروا عباب المحيط، وصلوا إلى قعره، وصلوا إلى القمر وحطوا عليه، ويشككون في هذا. لكن لا يشككون طبعا في المحمول والتلفزيون وفي كل هذه المعجزات الخارقة وفي هذه الكاميرا. ونحن للأسف الشديد ما زلنا ماذا؟ مش نعيد صناعة العجلة، بالعكس نعيد صناعة ما قبل عصر التفكير وعصر التفلسف وعصر العلم. وباسم ماذا؟ باسم الدين. فيا لها جناية على الدين وأهل الدين، يا لها جناية على الدين وأهل الدين، ويا لها إضعاف للدين، إضعاف للدين، وفت في عضده. فلذلك أنا هذه الخطبة أردت أن تكون من أجل فقط أن توقظ وأن تنبه الشباب والشواب من أبنائنا وبناتنا، إخواننا وأخواتنا. حقيقة ماذا أقول؟ لا تستعجلوا، لا تتبعوا كل ناعق، اركزوا، ارصنوا، ابحثوا بعمق، ابحثوا بدقة، وتواضعوا. لأنه في القلب من هذه المسألة كلها هناك نوع من العجرفة والادعاء. مئات ألوف العلماء حول العالم من الشرق والغرب، من كل الجنسيات والثقافات، وينتمون إلى ملل ونحل بما فيها إلحاد واللاملية كثيرة جدا جدا جدا، وألوف منهم حاصلون على نوبل في العلوم أيها الإخوة، وعقول جبارة في الهندسة والحساب والرياضيات والطبيعيات. كل هؤلاء لا يفهمون، نحن فهمنا ما لم يفهمه هؤلاء. طبعا وإن أردت إلزامه بمثل هذا الجدل يقول لك لا أنا لا أتهم ذكائهم، لكن أتهم ضمائرهم. من ناحية متآمرون. كل هؤلاء متآمرون من أجل ماذا؟ لماذا يتآمر الهندي والبنغالي والماليزي والعربي والأمريكي والاسكتلندي والكندي والنمساوي والألماني والصيني وكل العلماء؟ لماذا يتآمرون؟ من أجل ماذا؟
ومن الذي يدفع لهم؟ ومن الذي يغريهم بالتآمر؟ لا لا لا، ما من مؤامرة، هذا نوع من الهذيان. صدقوني، أقل شيء يوصف به هذا نوع من الهذيان، وسوف ترون هذا الهذيان حين يبلغ أقصاه، هذيان يدخل في التخريف وافتراض أجرام وكائنات غير مرئية وغير قابلة للرصد. كيف آمنت بها؟ نحن على الأقل نتبنى أشياء كلها قابلة ماذا؟ للحساب والتدقيق والتجريب والرصد، ثم تدعي أنك أولى بالعلم. شيء غريب جدا جدا. فيا شبابنا، حرام حرام، نحن لا نحتاج إلى تعويق، هذا أكبر تعويق. مرة عوقنا باسم الإعجاز العلمي في الكتاب والسنة للأسف الشديد. بدل أن نستوعب العلم وننتج العلم ونضيف إليه، جعلنا نجلس هكذا 40 سنة، هذا سبقنا إليه، هذا موجود عندنا، نوع من التخدير. والآن نعوق بطريقة أبشع بكثير من طريقة الإعجاز العلمي. على الأقل الإعجاز العلمي ومحاولات الإعجاز العلمي تحترم نتائج ماذا؟ هذه العلوم، وخاصة العلوم الصلبة والهندسية والحسابية والرياضية، تحترم هذا. أما هذا فهو يشكك في كل شيء، ويصم هذه العلوم بماذا؟ بالمؤامرة والتحيز والإلحاد والكفر، وأن وراء أكمة العلم ما وراءها قضية تغييبية هوسية هذيانية فظيعة. آخر ما نحتاجه كعرب ومسلمين مثل هذا الهذيان. سأقولها بكل بساطة هكذا. الآن لننتقل أيها الإخوة إلى نقطة مهمة جدا جدا. ماذا كان موقف المسلمين، وبلغة إمامنا أبي الحسن الأشعري الإسلاميين؟ عشان ما تقول ليش ابن سينا مش مسلم، والبيروني مطعون في عقيدته، والمقدسي وابن خردابة أو ابن رستة مغموزو الاعتقاد. خلينا نقول الإسلاميين بلغة أبي الحسن الأشعري، مقالات الإسلاميين واختلاف المصلين، يعني المنتمين إلى إيه؟ إلى الإسلام، المنتسبين إلى الإسلام. طبعا أعتقد أنه يهمكم أولا أن تقفوا على موقف من؟ علماء الشريعة، صحيح؟ علماء الدين، لأن القضية تربط على نحو خاطئ وعلى نحو آثم كما قلت، لأنها توهي وتوهن حبل الدين، توهي وتوهن حبل الدين وتضعف أمره. يقال لك هذا مخالف ومضاد لقواطع كتاب الله. هل تعلمون القواطع؟ مش معقول أن يأتينا من لا علم له حتى بطرق ومناهج تفسير النص الشرعي، يعني بعلم أصول الفقه، ليقول لنا هذه قواطع. لا، لست أنت الذي تقول، أنت لا تعرف. نحن الآن سنعلمك من وراء أئمتنا، لا نتبجح، نحن مجرد طلاب علم صغار جدا، نعيش ونموت نطلب العلم، لكن من وراء الأئمة الكبار يا سيدي، من وراء كل أئمة الإسلام. كل أئمة الإسلام. يعني أنت يا عدنان إبراهيم تتجاسر وتتجارى على أن تحكي إجماع السابقين من علماء الأمة على أن الأرض مكورة؟ نعم، ليس من لدني، وإنما من وراء شيوخ الإسلام العظام، مثل ابن تيمية، مثل ابن حزم، مثل ابن الجوزي، مثل أبي الحسين ابن المنادي الحنبلي. كل هؤلاء حكوا الإجماع، إجماع علماء الأمة على أن الأرض ماذا؟ مكورة. ما رأيكم؟ هتقول لي يا لها داهية ما لها من واهية وكسوفة وفضيحة. فقد رأيت شيخا بلحية كبيرة في اليوتيوب، ويا لهذا اليوتيوب كم هو فضاح، كما نقول، رأيته يجزم بأن علماء الأمة على أن الأرض ليست مكورة، وأن من ذكر أنها مكورة يوشك أن يحكم بكفره. والله هذا موجود، ويقول لك علماء، الناس تصدق بحجم لحيته وبحجم طول لسانه وجراءته على تقرير ما ليس له به علم. هذا لا قرأ ولا اطلع ولا راجع المصادر ولا يعرف شيئا أبدا. يقول لك من أين لك الإجماع على عكس هذا؟ الإجماع انقلوه عني، إجماع علماء الأمة على أن السماوات مكورة وعلى أن الأرض كرة. ما رأيكم؟ أول من حكى هذا الإجماع هو شيخ الإسلام أبو الحسين ابن المنادي، من نبلاء علماء الأمة ومن كبار علمائهم بالآثار والأخبار، وصاحب تصانيف في العلوم الشرعية كبار. هذه التصانيف أربت تصانيفه على 400 مصنف، متوفى سنة 336 للهجرة، من أعيان الطبقة الثانية من الحنابلة، من علماء الحنابلة. حكى اتفاق علماء الأمة على أن السماوات مكورة، وحكى إجماعهم على أن الأرض كرة. من نقل هذا عنه؟ شيخ الإسلام الحنبلي
تقي الدين ابن تيمية رحمة الله على الجميع نقل هذا عنه في مواضع، في كتاب الأسماء والصفات، وفي كتاب الجواب الصحيح عمن بدل دين المسيح، وفي مجموع فتاواه اللي جمعها ابن القاسم المشهور عند الجميع. يعني على الأقل في 3 مواضع من كتبه حكى شيخ الإسلام هذا. أكثر من هذا، شيخ الإسلام وإمام أهل الظاهر وأحد أذكياء البشر في كل عصر ومصر، أبو محمد علي بن أحمد المشهور بابن حزم الظاهري المتوفى سنة 56 و400 للهجرة، إمام أهل الظاهر في إسبانيا. كل بضع سنوات يعقدون مؤتمرا عالميا الإسبان عن ابن حزم، عبقرية نادرة في تاريخ الفكر الإنساني. ابن حزم في كتابه الموسوعي في مقارنة الأديان، وهو من مؤسسي علم مقارنة الأديان، الفصل في الأهواء والملل والنحل، ذكر تحت أي مطلب كروية الأرض، مطلب كامل عن هيك. قال والعامة ترى غير هذا. العامة نسب القول بتسطح الأرض وأنها قرص أو مسطح أو مستطيل أو مربع إلى غير ذلك، وهذا ظاهر الكتاب المقدس. هذا ظاهر الكتاب المقدس العهد القديم، وهذا الذي قالت به الكنيسة وأحرقت وعذبت واضطهدت من قال بسواه. ما رأيكم؟ إلى مطلع العصر الحديث العامة ابن حزم يقول شوف الأمة الإسلامية قديش أصبحت أمة علم وأمة فكر وأمة برهان وحساب وهندسة وفلك، أمة عظيمة. نحن الآن العققة، وأعني من تعلمون طبعا، مش إحنا يعني هؤلاء الذين أرادوا أن يهلوا التراب على تراث البشرية بما فيه تراثات الأمة المسلمة الموحدة. ابن حزم نسب من يقول بهذا إلى العامية، أنهم العامة. طيب والعلماء يا ابن حزم؟ قال والجواب نقول مستعينين بالله تبارك وتعالى. لا يعرف، يقول ابن حزم، لا يعرف عن أحد ممن ينسب إلى الإمامة بالعلم في هذه الملة أو في هذه الأمة ولا كلمة في إنكار كروية الأرض. كلهم يقررونها، يقول ابن حزم. كل علماء الملة يقول، مفسرون محدثون فقهاء، كل علماء الأمة من الأئمة. مش عالم مثل هذا صاحب اليوتيوب عاد ملوش علاقة بالعلم يقول لك هذا عالم ابن حزم يقول لك الأئمة. وين في أئمة تفهم العلم وتفهم أصول النظر في كتاب الله وسنة رسوله، مش لا عارف لي نحو ولا صرف وجاي تفسر وجاي تخالف إجماع المفسرين ومتن العربية، تخالف حتى متن العربية وتدعي أنك تفسر. مش مصيبة يا إخواني؟ هزلت والله. وإذا صارت أذنابنا لنا رؤوسا صرنا بحكم الطبع نمشي إلى الوراء. طبيعي. وحتمشي الوراء إلى ما قبل ماذا؟ إلى ما قبل فيثاغورس. يعني حترجع 2600 سنة في الجهل. طبعا لماذا؟ لأنك تظن أنك أو يظن فيك أنك من الرؤوس، أنت تنتج علما وتنتج فكرا. لماذا؟ لأنه في شيء اسمه الإنترنت أعطاك فرصة أن تتكلم. أين علومك؟ أين تحقيقاتك؟ من شهد لك بهذا؟ هل ناظرت كبار العلماء المتخصصين في الفلك وهندسة الفضاء والجغرافيا؟ هل تعرف هذا؟ طبعا لا، واضح أنه لا، وما حصلش ومش هيحصل، لأنه ما في إمكانية لمناظرة علماء حقيقيين من أمثال هؤلاء. انسى. لكن للأسف شبابنا مساكين، وبارك الله فيك، أنا كذا، أحييك، أنت قدمت. مسكين أنت كمان مسكين، تسبب قبل أن يتحصرم. يا رجل روح استوفي الآلة، تعلم في الأول، ولا تقف ما ليس لك. شوف هذه الأمة والله كان يكفيها، وهؤلاء يا أخواني كان يكفيهم فقط أن يعلموا وأن يتقرر ويتمهد لديهم أن من تكلم ليس في الفتاوى الشرعية حلال وحرام ويجوز ولا يجوز، لا كمان لا في حقائق الطبيعة والكون، في العلوم الطبيعية والكونية والحيوية. من تكلم بغير علم يكفي أن يعلم سيسأل عن هذا يوم القيامة. ما رأيكم؟ آثم وخاطئ. الحكاية مش لعبة. قال تعالى ولا تقف ما ليس لك به علم. لا تقف ما ليس لك به علم، يعم هذا، يعم كل ما يمكن أن يكون من مواضيع أو موضوعات العلوم. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه. يكفي والله هذه الأمة أن تعلم هذا. هتسأل حتى يحجم ويتراجع ويتواضع. لا. إذا بدي أتكلم لابد أن أنفق مئات أو ألوف الساعات وربما حتى عددا من السنين لكي أفهم هذه الموضوعات ثم أتكلم فيها بعلم يوافقني عليه الأساتذة اللي ممكن أختبر عندهم ويعطوني إجازة في
في هذه العلوم، وإلا لا أتكلم. لماذا أتكلم؟ الأنبياء أعاذهم الله تبارك وتعالى وعلمهم ألا يتكلفوا ما لا يعلمون، وما أنا من المتكلفين. في قول جمهرة المفسرين أي بالقول والقول فيما لا علم لي به. الأنبياء ما يتكلموا في شيء لا يعلمونه، صحيح؟ النبي سئل في مسائل فقال لا أعلم، لا أعلم. واضح يا إخواني؟ نعود. فسوف نرى إذن أن إجماع علماء المسلمين على أن الأرض مكورة، كما نقل أبو محمد ابن حزم رحمة الله على روحه رحمات واسعة. ثم ذكر قال وهو نص كتاب الله، قال هذا نص، وسنة رسوله، قال عز من قائل يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل. قال هذا أوضح شيء في تقرير كروية الأرض أو كورية الأرض. ما معنى يكور الليل على النهار؟ النهار والليل عرضان، صحيح؟ إيش النهار يعني؟ النور يسقط على ماذا؟ على شواخص وأجسام وأشياء، هذا ينتج ظاهرة اسمها فلولا هذه الأشياء التي يسقط عليها هذا النور فيضيئها وتنتج هذه الظاهرة، لولا أنها تقع على سطح ماذا؟ مقوس متكور، ما جاز أن نقول ماذا؟ يكور الليل. كيف تكور؟ هذا عرض من الأعراض، لمن كان يفهم الفرق بين العرض والجوهر. والنهار أيضا عرض، والليل عرض. على الأقل الليل هو انعدام عرض ماذا؟ النهار. إذن عدم يكون الليل هو عدم الضياء، عدم الضياء، عرضان. لولا أن ما يقع عليه ويظهر عليه ويتمثل فيه هذان العرضان، لولا أنه مكور، ما جاز أن يقول جل من قائل يكور الليل. بدكم أكثر من هيك؟ هذا ابن حزم، وابن حزم ظاهري، وابن حزم هذا ابن حزم هذا مش أي واحد، مخيف هذا ابن حزم. شوفوا ابن تيمية قديش خالفته ووافقته. ابن تيمية باقع من مواقع الدهر، بحر علم بلا شك، شهد له من خالفه، بل شهد من طعن حتى في دينه له بأنه كذلك. توافق تختلف، الرجل بحر علم. ابن تيمية أمه كانت تقول له إياك وإياك وحذاري وحذاري، فإنك بالغا ما كنت بالغا لن تبلغ مقام ابن حزم، وقد جره عجبه بنفسه واستطالته بلسان على العلماء إلى كذا وكذا. ابن حزم يضرب به المثل، شيء مخيف رحمة الله عليه. قال لك هذا أوضح ما يكون في تقرير كروية الأرض. عودوا على كل حال إلى جملة كلامه في كتاب الفصل. في كتاب الفصل حكى الإجماع أيضا شيخ الإسلام وإمام الوعاظ في عصره وربما في كل عصر، جمال الدين أبو الفرج عبد الرحمن ابن الجوزي الحنبلي المتوفى سنة 97 و500 للهجرة، في كتابه المنتظم في تاريخ الملوك والأمم، تاريخه الشهير، وهو صاحب تفسير أيضا زاد المسير. كل هؤلاء حكوا الإجماع. بعد ذلك انتبهوا، إذا أردت أن تحصي من علماء المسلمين وخاصة المفسرين، طبعا نفسر هذه الآيات، من قال بكروية الأرض أعياك الأمر. ولو قلت المفسرون تقريبا من عند آخرهم، ربما باستثناءات أنا لم أقع عليها يسيرة جدا، على هذا القول ما أبعدت النجعة، ما أبعدت النجعة، لا أصبت المحز. كثيرون جدا جدا في كل عصر ومصر قالوا بهذا. يعني بدك الإمام الغزالي وهو من هو، في كتاب تهافت الفلاسفة وفي كتاب معيار العلم قرر كروية الأرض، وقررها بسرعة شديدة يعني، وقال لك هذا أمر لا يرتاب فيه. والعجيب أنه رحمة الله على روحه الطاهرة في التهافت حين قرر كروية الأرض نعى وأنحى باللائمة على من يأتي يشكك في مثل هذه الحقائق. ليه؟ لأن الذين سبقوا إليها يونان، أغارقة، وثنيون، غير مسلمين، من غير أهل هذه الملة. قال أبو حامد ويظن أن مجادلته في هذه الأمور أي بالرد والإباء والرفض خدمة للدين، خدمة للدين، وإنما هي توهين للدين وتضعيف لأمر الدين. لماذا يا أبا حامد؟ قال شوف العقل الجبار أبو حامد قبل 1000 سنة الآن تقريبا. قال لأن هذه الأمور تقوم عليها براهين ودلائل هندسية وحسابية ينقطع معها الريب. يقينية، قال أمور يقينية، هذه حسابية تشكك فيها، يقول الأرض مش كروية، الأرض مسطحة، الأرض فراش هيك كلها هكذا تظن. هذا أبو حامد. مثله أيضا شيخ الإسلام ابن قيم الجوزية، تلميذ شيخ الإسلام ابن تيمية، وابن قيم واسع الدائرة وعلامة كبير رحمة الله عليه. في عدد من كتبه، في كتاب الفوائد، مفتاح دار السعادة،
والتبيان في أقسام القرآن، على الأقل هذا ما وقعت عليه في 3 كتب. قرر كروية الأرض، ثم ذهب يسير في أثر الإمام الغزالي نفس الشيء أيضا، وينحي باللائمة على الذين يرون أن من ضرورة نصرة الرسل وأديان الرسل مناكدة الملاحدة وأعداء الرسل في أمثال هذه الموضوعات العلمية والهندسية والحسابية. بما أنهم ملاحدة وضد الدين وضد الرسل، حنكذبهم في كل شيء. قالوا الأرض كروية، نقول لا مش كروية، كلها مسطحة بساط، كلها من أولها إلى آخرها. تخيل. الإمام شمس الدين ابن قيم الجوزية أنحى باللائمة على هؤلاء وقال: هؤلاء يجعلون أعداء الرسل والملاحدة يثقون مزيد ثقة بما عندهم. طبعا إحنا 100% صح. ليه؟ لأن الرسل الذين يوحى إليهم يأتون بهذه الخطرفات وبهذه الخرافات وبهذه التهريفات، وهي ضد ماذا؟ ضد الحساب وضد الهندسة وضد الرياضيات وضد الملاحظات وضد التجربة. فواضح أن الرسالة كلها باطلة من أصلها، أصلا وأساسا وفصلا. فيزداد الملحد، وهذا صادق إلى اليوم. هذه ملاحظة من؟ ملاحظة ابن قيم الجوزية. قال انتبه، الحكاية مش بالعناد وركوب الرأس وأنهم غير مسلمين حقائق. وكما نقول دائما، النبي حين صدق إبليس في قولة واحدة له لأحد الصحابة، ماذا قال النبي؟ صدقك وهو كذوب. قال هو كذوب، والأصل فيه وفي شؤونه وفي إخباراته الكذب. لكن هذه المرة قال إبليس صدق. إبليس صدق، النبي قال صدق. لما علموا آية الكرسي وأنها مانعة وأنها كذا، قالوا صدق النبي، صح. نص على هذاك اللعين على أنه كذوب وغير ناصح وغير أمين، لكن صدق هنا، صحيح. هذا العقل المسلم. العقل المسلم يتبع الحقيقة بالدليل. نحن كما قال ابن سينا أبناء الدليل. يقول ابن سينا نحن أبناء الدليل، نحن ننقاد مع الدليل إلى حيث قادنا وأبدا، وما بتناقض مع الدين، وما بتناقض مع الدين. فعندك الإمام الغزالي، وعندك الفخر الرازي رحمة الله عليه. فخر الرازي متكلم، الفيلسوف المفسر، شيء برضو من بدائع الدهر ونوادر كل دهر. الفخر الرازي في التفسير الكبير في مواضع كثيرة استشهد وقرر ونصر وأيد مذهب كروية الأرض. مش عارف التفسير؟ هو روح علمه التفسير انت. تفسيره هذا شوف في 14 مجلدا، وقد كان هيأ نفسه أن يكون، ويقال إنه وضع تفسيرا في 100 مجلد لم يصلنا، والفخر الرازي يعملها. بحر علم، محيط، أقيانوس علم. روح فهمه، قول له يا فخر الرازي سوري أبو ذات، أنت مش فاهم التفسير. شوف الجراءة والتبجح والصبينة والولدنة هذه أمام الفخر الرازي والغزالي وابن تيمية وابن حزم. قال ليه؟ الله قال والأرض فرشناها، وأنت تقول لي مكورة؟ وهو الذي مد الأرض والأرض مددناها. هذه في الرعد وهذه في قاف وتلك في الذاريات، ولا مش صحيح؟ وإلى الأرض كيف سطحت، الأرض مسطحة. يعني الفخر مش فاهم الكلام هذا؟ ما هو فسر القرآن كله يا رجل. خلي عندك عقل شوية، قبل ما تعترض خلي عندك تواضع. وروح شوف كيف الفخر الرازي وكيف كل علماء التفسير المؤيدين لكروية الأرض كيف وفقوا بين ظواهر الآيات. والآن سأعطيكم نمطا سريعا لأنه المقام لا يتسع للأسف الشديد، ولعل نكمل إن شاء الله بعد صلاة الجمعة. فالفخر الرازي من هؤلاء. القاضي ناصر الملة ناصر الدين البيضاوي بيض الله غرة أحواله في تفسيره الماتع على أنه مختصر ذهب إلى هذا القول. ابن جزي الكلبي المالك الغرناطي صاحب التسهيل علوم التنزيل ذهب إلى هذا. ماذا نقول لكم؟ أبو السعود العمادي مفتي الثقلين في كتابه إرشاد العقل السليم إلى مزايا الكتاب الكريم، هذا كان يسمى مفتي الثقلين، شيخ الدولة العثمانية في وقته، قال بهذا كثيرون جدا لا تكاد. أبو حيان الأندلس الغرناطي صاحب البحر المحيط والنهر الماد من البحر، تفسير المشهورة، ذهب إلى هذا رحمة الله تعالى عليه. هذا المفسر اللوذعي أبو حيان الغرناطي الأندلسي والنحوي والصرفي العظيم ذهب إلى هذا. من المتأخرين طبعا نظام الدين النيسابوري في تفسيره ذهب أيضا إلى هذا. كثيرون جدا لا يكاد العقل يعني يتفطن لإحصائهم. من المتأخرين أبو الثناء محمود الشهاب الآلوسي كبير الأسرة الآلوسية، أيضا أحد مفاخر الأمة الإسلامية، صاحب روح المعاني في تفسير القرآن والسبع المثاني،
ورد على الشيخ الأكبر الذي يفهم ظاهر كلامه، الشيخ الأكبر الصوفي محي الدين العربي يفهم ظاهر كلامه عدم تكور الأرض. أتى بكلامه وقال هذا أي كلام أهل الشهود، يعني أشياء يعتقدونها، مش كلام علمي، قال مش هندسي، مش حسابي، مش رياضي، مش فلكي أبدا، مش جغرافي. رد عليه قال والقلب يرتاح إلى ويطمئن بإيه؟ بالتكور، بالكورية، كورية يعني كروية الأرض، إيه؟ بالكورية. وأتى بالأدلة. حفيده محمود شكري الألوسي من كبار علماء القرن الرابع عشر الهجري المنصرم، عنده كتاب كامل، كتاب لطيف يعني أنا تقرأه في ربع ساعة، نصف ساعة كنت بطيء القراءة، جميل جدا. اسمه ما دل عليه القرآن من تأييد الهيئة الجديدة القويمة البرهان. كتاب يوفق فيه بين ظواهر آيات القرآن الكريم وبين ماذا؟ بين حقائق الأسترونومي أو علم الفلك الجديد الحديث من أيام كيبلر وغاليليو إلى اليوم. وأتى بالعجب العجاب، أيد كروية الأرض في مواضع من هذا الكتاب، في مواضع من هذا الكتاب. والعلامة رشيد رضا رحمة الله عليه في تفسير المنار أيضا. أما علماء القرن الخامس عشر الهجري لا تكاد تقع على عالم محترم لا في التفسير ولا حتى في العلوم الأخرى الشرعية لم يقل بكروية الأرض، فلن نذكرهم. واحد يقول لي وابن باز، حتى ابن باز رحمة الله عليه الشيخ السلفي مفتي المملكة السعودية، نعم له مقالة رددناها وردها غيرنا في ثبات الأرض وعدم تحركها، إلا أنه قرر كروية الأرض عشان ما نظلمش الناس إحنا الأموات. وحتى الشيخ محمد صالح ابن عثيمين ثاني شخصية علمية في المملكة بعد ابن باز، قرر وبشكل جميل وجيد بما يليق به كعالم دين وليس عالم كونيات وطبيعة كروية الأرض بفضل الله. فأصبح الشذوذ النادر الذي لا يعول عليه ولا يؤبه به بل يعرض عنه ويلقى في كل وعل وحزن، ما هو؟ القول بأن الأرض ليست كروية وأنها مسطحة تماما. الآن قبل أن ننهي هذه الخطبة إخواني وأخواتي، كيف أجاب هؤلاء العلماء الأفاضل؟ طبعا هتقول لي هذول علماء الدين، طب وين علماء التاريخ والجغرافيا والفلك والميكانيك وعلوم علماء الطبيعة؟ إن شاء الله في تتمة الخطبة سنذكر نماذج، وهؤلاء الأهم لأنهم احتجوا بأدلة علمية على كروية الأرض، وسأذكر مجمل ما احتجوا به بعد أن نذكر أشهر هؤلاء العلماء، علماء الطبيعة والكونيات والجغرافيا وما إليها، حتى علماء الرحلة. طيب، كيف وفق علماء الشريعة وأعني بالذات المفسرين بين ظواهر القرآن الكريم التي وصفت الأرض بأنها ماذا؟ فراش، الذي جعلكم الأرض فراشا في أول البقرة، وبأن الأرض ممدودة في الرعد وهو الذي مد الأرض، والأرض مددناها في قاف، بأن الأرض أيضا فراش، وصفها بأنها فراش مثل فراش متراتس، يعني متراتس بالألماني، مثل قوله تبارك وتعالى والأرض فرشناها في الذاريات فنعم الماهدون. وصف الأرض بأنها مدحوة، والأرض بعد ذلك داحاها. ألم نجعل الأرض مهادا، هذه في النبأ وتلك في النازعات، واضح؟ دحاها في النازعات، من الدحو، والدحو والبسط والمد، يدحو الرقاقة مثل اللمح بالبصر، يقول ابن الرومي الشاعر الشهير. جميل. ووصف الأرض أيضا بالطحو، والأرض وما طحاها، إلى آيات أخرى كثيرة. كيف؟ سهلة جدا جدا يا إخواني. أول شيء يجب أن تتنبهوا إلى أن الكرة العظيمة كلما عظمت وكان السائر والساعي والحال الساعي فيها والحال بها وعليها صغيرا دقيقا، بدا له كل قطعة منها ماذا؟ مستوية، ممدودة، مفروشة، مسطحة. صحيح؟ تخيل الآن أنت كرة بحجم هذا المسجد أو حتى بحجم هذه الغرفة، تسعى عليها نملة. هذه النملة المسكينة تحتاج إلى عقل رياضياتي مثل بوانكير، مثل أينشتاين، مثل هؤلاء، لكي تفهم أن ما تسعى عليه من سطح ممدود مفروش ممهد مبسوط منداح، إنما هو جزء من كرة، جزء من قوس، وإلا لا تستطيع. وتدور تعمل دورة كاملة وهي تظن ماذا؟ أنها تسير على مستوى. وهذا الذي يحصل معنا، أنا كائنات صغيرة جدا جدا. احنا شفنا قبل شوية محيط الأرض كم يساوي؟ 40,000 كيلومتر. كيف حتدرك أنت هذا؟ يستحيل أن تدرك هذا. ولذلك كل من ذكرت وغير من ذكرت من المفسرين قالوا
ما ذكر الله تبارك وتعالى من حقيقة كون الأرض ممدودة مصحح للكرية أو الكروية لا مبطل لها. شو الذكاء هذا يا أخي؟ مفسرون مش علماء طبيعة. قال لك مصحح لا مبطل ولا يتنافى معه. لماذا؟ شوف عاد انت ايه اللوذعي فخر الدين الرازي في التفسير الكبير مفاتيح الغيب ايش قال؟ قال والمد، تفسير سورة الرعد، وهو الذي مد الأرض، قال والمد هو البسط إلى غير نهاية. هذا هو المد، مد البصر، مش أي بسط بلا نهاية. أتحدى الآن ونسأل أي واحد له خبرة في الهندسة الفراغية، تمام؟ إيش هو الشكل؟ وفي شكل وحيد يمكن أن يمد إلى ما لا نهاية ويظهر باستمرار ممدودا. ما هو؟ الكرة فقط. أي شكل آخر محفف مستطيل مربع مضلع، يعني بسموه شكل مضلع، أي شكل آخر ويكون شكلا مضلعا يستحيل أن يكون ممدودا إلى غير نهاية. لماذا؟ سيمد ثم تصل ماذا؟ إلى الحافة إيدج ثم تسقط. والله مش صحيح، الأرض ما لها حافة، تسعى. وأنتم تعرفون رحلة البرتغالي ثم الإسباني بعد ذلك فرناندو ماجلان، عرب يسموه ماجلان، ماجيوس بالإسبانية، ماجيوس، فرناندو ماجيوس أو ماجلان عمل نصف دورة لأنه مات. قتلوا حاكم الفلبين المسلم، معركة مكتان، لابو حاكم كان اسمه لابو، صار في نزاع كذا فقتل ماجلان. وكان الرجل أبحر لأول مرة برحلة في 5 سفن أو سفائن، 237 بحار كان على رأسهم هو، أبحر من إسبانيا أو البرتغال المحيط الأطلسي، ثم لأول مرة يعبر المحيط ماذا؟ الهادي، الذي سماه هو البحر الهادئ. ماجلان سماه البحر الهادئ، وعمل فعلا نصف دورة. طبعا خرج مستهديا مستضيئا بماذا؟ بنظرية ماذا؟ كروية الأرض، واستخدم تقديرات يونانية وإسلامية أيضا. ماجلان عمل نصف دورة، وصل لأول مرة في التاريخ البشري إلى شبه جزيرة الملايو، ثم لقي حتفه هناك كما قلنا على يد الحاكم الفلبيني المسلم لابو. لكن أتباعه بعد ذلك أكملوا الرحلة ووصل منهم سنة 1522. رحلة انطلقت في الأول 1519، 3 سنوات تقريبا. 1522 وصل منهم 18 من مجموع 237 بحار إلى إلى بلدهم الأصلي، بعد أن أكملوا لأول مرة في تاريخ الدنيا دورة كاملة حول الأرض. أصحاب الأرض المسطحة، المسطحون والمسطحون، يعني بسموهم فلات ايرثرز، هيك اسمهم. هؤلاء القائلون بتسطح الأرض كذب. قال لك مستحيل، كل شيء عنده مزيف، التاريخ مزيف، الجغرافيا مزيف، ناسا، الصور، كل شيء مزيف وكذب، والحقيقة معهم هم. نسأل الله تبارك وتعالى أن يزيل العماوة والغشاوة عن أعين أبصارنا وبصائرنا، وأن يرينا الحق حقا ويرزقنا اتباعه، ويرينا الباطل باطلا ويرزقنا اجتنابه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين. الحمد لله الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون، ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله، والكافرون لهم عذاب شديد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك النبي العربي الأمي الكريم الخليل الصفي الحبيب رفيع الدرجات والمقامات والذكر. اللهم صل عليه كلما ذكرك الذاكرون وكلما غفل عن ذكرك الغافلون. اللهم صل عليه في الأولين، وصل عليه في الآخرين، وصل عليه في الملأ الأعلى أجمعين، وصل عليه إلى أبد الآبدين ودهر الداهرين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا على سنته وأمتنا على ملته، وأوردنا يوم القيامة حوضه،
واحشرنا تحت لوائه، وأنلنا وأسعدنا بشفاعته، واسقنا بيده الشريفة الكريمة شربة لا نظمأ بعدها أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت. اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا وما جنينا على أنفسنا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت، ولا حول ولا قوة إلا بك. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وأكرمنا ولا تهنا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم قيض لنا الخير وقيضنا للخير، واجعلنا من أهل الخير والبر برحمتك يا أرحم الراحمين. نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا. وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. نعوذ بالله من الحور بعد الكور. اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اجزهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات مغفرة ورضوانا. يا ولي النعم، يا دافع النقم، يا مغيث من لا مغيث له. يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. فستذكرون ما أقول لكم، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله. الله أكبر. اللهم بارك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيم أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها. إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. الله أكبر.